بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم جدا بسيط. بدي أعلمك كيف تستخدم الديف تول مع الجريد، وإلها استخدام معين. إلها استخدام معين. أنا هسا قاعد بطبق على المحاضرة السابقة. رايت كليك وبعمل انسبكت. بدي أكبر شوي الكروم. ممتاز. أول نظرة بنتبه عليها إنه في هنا كبسة اسمها جريد. انتبهتوا؟ اكبس عليها. شو طلع لي؟ طلع لي إحصائيات عن الجريد. شو يعني إحصائيات؟ في شغلة اسمها لي أوت، شايفينها؟ اكبس عليها. حيطلع هون عندك عدة خيارات. أكيد مش راح أعلمك إياهم كلهم لأنه لسه إحنا ما أخذنا إشي في الجريد، فبس بدي أشرح لك اللي هي الشو لاين نمبر. وإيش فكرتها؟ أول شغلة في عندك شو تراك سايز. شلت الصح عنها فاختفت الأرقام أو الأبعاد. انتبه معي إنه بيحكي لك إنه هذا كولوم 200 بكسل عرضه، وهذا كمان 200 بكسل، وهذا كمان 200 بكسل. طيب الرو 150 بكسل طوله، 150 بكسل. وإذا بتذكر في المحاضرة السابقة فحكينا إنه الرو 150 والكولوم 200 بكسل، فكلامه صح. وننتقل هسه للخيار الثاني هو اسمه شو اريا. شو اريا نيمز في الوقت الحالي راح تحس إنه ما له داعي، فيش له أي تأثير. فيش له أي تأثير. بحكي لك إن شاء الله في المحاضرات القادمة راح أعلمك شو يعني شو اريا، وكيف لما أعلمك إياها راح تظهر عندك في الديف تول. النقطة المهمة بدي أحكي لك إياها إنه من المحاضرة القادمة كل محاضراتنا راح تعتمد على الديف تول. إيش هاي هسه الإكستند جريد لاين؟ شيل الصح عنها فاختفت الخطوط اللي كانت ظاهرة. خليني أرجع أظهر لك إياها، اللي هي خلينا نحكي الإكستند اللي هي امتداد الخطوط، كانت على شكل رو أو كانت على شكل كولوم. كمان بقدر أغير لون هاي الخطوط. باجي من هون مثلا خليها أبيض تطلع كتير حلوة. شو رأيكم؟ حتى كمان بقدر أحدد ايتم. يعني مثلا باجي هسه هون على الطفل الأول، بحكي لي إنه الطفل الأول العرض 200 والطول 150. أكيد طبعا في المحاضرات القادمة راح نشتغل على الأطفال، صح؟ ما أكيد زي ما تعلمنا سابقا في الفليكس في عندنا خصائص للأب وخصائص للأطفال. فالديف تول راح يساعدنا كثير كثير كثير. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. أكيد ممكن تسألني هسه شو هاي 1 و2 و3 و4؟ شو يعني سالب 3؟ هاي الفكرة بكل بساطة هو رقم اللاين. يعني مثلا بيقول لك هون رو 1 وكولوم 1، هون بيقول لك الكولوم 2 بدايته، وهون بداية الكولوم 3. يعني كل عمود بيعطيه رقم. حتى تطلع من تحت سالب 4 سالب 3 سالب 2 سالب 1 وسالب 1. هون أول حاجة كله هشرح لك إياه بالتفصيل، راح يساعدنا كثير في نقل الأطفال من مكان لمكان. أنا عارف إني حكيت كثير شغلات بتحسها مش واضحة، لكن بوعدك إن شاء الله في المحاضرات القادمة في كل فيديو راح أستخدم فيها الديف تول وبلش أشرح على كل خاصية. أتمنى كانت المحاضرة سهلة وبسيطة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.